L'équipe، السلام عليكم. جيتكم بوصفة تشارك المسكر. الوصفة سهلة وسهلة التحضير، توجدوها للعيد. Voilà، هنايا نروحوا لطريقة التحضير. نبداو بسم الله على بركة الله. نبداو بالحشو. اولا نحتاجو 3 كيلات كاوكاو يكون خشين، نزيدو لهم كيلة سكر، هنا نزيدو لهم ملعقة صغيرة قرفة، نزيدو لهم ملعقة صغيرة vanille، ونلمو بالمزرق تولي عندنا عجينة. Voilà، هنا نروحو العجينة تشارك. نحتاجو كيلة سمن يكون ذايب وبارد، نزيدو له كيلة مزهر، ونزيدو له هنايا كيلة زيت كيما راكم تشوفوا. نزيدو له هنايا 2 ملاعق كبار، لحظه، نزيدو له هنايا بين 2 ملاعق كبار سكر glacé ونخلطو حتى voilà. نزيدو له هنايا ملعقة قرفه وملعقه vanille ونخلطو حتى يولي عندنا خليط ابيض. نزيدو له هنايا الفرينة، نغربلوها ونلمو حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية ومتماسكه. Voilà، كيما راكم تشوفوا. لهنا نروحو نشكلو حبات تاع التشارك تاعنا، نديرو هذم 30 غرام وهذم 12 غرام. Voilà الحشو، وهذه هنا نجيو نشكلو الحبة تاع التشارك تاعنا. Voilà، نطرحوها بالحلال ونشكلوها على شكل هلال وندخلوها على ال four بعد ما كنا ثقبناها. هنا نروحو فيني نوجدو ال sirop. نجيبو المزهر تاعنا ونزيدو له 2 مغارف كبار سكر glacé، ونجيو هنايا نرمدو التشارك تاعنا ونخليوه يتسكر لمدة 5 دقائق، ولا نجيبو صفيه ونكبو عليه سكر glacé. وشوفوا لي كيفاش جا، بسم الله ما شاء الله. نتمنى يا ربي تجربوه وتشاركوني بتطبيقاتكم، وانتظروني في وصفات قادمة ان شاء الله.